سلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير واموركم على خير. معكم حياة. لعل يعني الاغلبية غيكونوا صافي يعني نساو هاد القناة ونساو اسم حياة، ولكن كاين النص ديال المشاهدين اللي كانوا متبعيني اللي هما على رؤوس الاصابع، كلهم كانوا كيقولوا لي وكيسولوا فيا فينك حياة، شنو واقع لك، فين كنتي، فين غبرتي. الحمد لله، الحياة تستمر، الحياة مهما قسات عليك خاصك تكملها. اي حاجة في الحياة ماشي سهلة، وماشي سهل ان الانسان يطيح في مشكل ويخرج منه، او لا يكون ديما مرتاح، حيت الحياة هي هذه، فيها مشاكل، فيها فرح، فيها بزاف د الحوايج اللي كانوا غايبين عليا، والحمد لله قدرت نوقف على رجليا وقدرت انني نكمل حياتي ونكون مزيان. سبب الغياب ديالي البنات هو انني يعني ما بقيتش ساكنة مع دارنا، استقريت بوحدي، وليت يعني المسؤولية كلها عليا انا بوحدي، يعني باش نكون مرتاحة اكثر، وباش يعني نحاول نوازي يعني ما بين الحياة ديالي الشخصية واليوتيوب. غبرت على اليوتيوب البنات لجوج اسباب. السبب الاول انني ما كنتش مرتبه الاوراق ديالي، يعني ما كنتش يعني مؤهلة نفسيا انني باش ندخل عالم يوتيوب ونستمر فيه، يعني كان خاصني ندير pause ونرتاح ونحط النقاط على الحروف ونشوف شنو باغا وشنو خصني ندير. والسبب الثاني هو انه انا نهار حليت القناة يعني كنت كندير مجهدي وكندير كتار من جهدي باش هكايا القناة نخدم عليها ونخدم بها، حيت باش ما نكونش نكذب عليكم القناة ما درتش انني غير باش نصور، ولا انا ما عنديش مع داكشي. المهم انا الحقيقة يعني خاصني نقول اشنو كاين. القناة البنات انا دايرها باش نخدم بيها، باش نوفر بيها شي حاجة هكايا اللي نقدر نعيش بيها انا وبنتي، حيت ما خداماش. وش غنقول لكم، كاينين شي حوايج نتوما ما عارفينهمش وكي غتعرفوهم مع الوقت، وكاينين شي حوايج انا غادي نفسرهم لكم من بعد، باش هكا المتتبعين ديالي واخا راهم غير قلال، يعني المتتبعين ديالي خصهم يعرفوني انا شكون وشنو كندير وكيفاش كنعيش حياتي. ما يمكنش غنجي نبارطاجي معكم شي حوايج وانتم ما كتعرفونيش، واللي بغى يسول في شي حاجة يسولني مرحبا. وهذا الشيء اللي كاين البنات. المهم انا قلت لكم اشنو كاين. الحمد لله رجعت دابا، كنتمنى يا ربي ما تحشمنيش معكم ونبدا نحط هكا فيديوهات في المستوى ونكون خفيفة على قلبكم وتعاونوني يعني بال partage ب les likes باش القناة، حيت انا غبرت بزاف، راه غبرة بزاف كما قلت لكم. كاينين بزاف الاسباب، ولكن غير ذكرت لكم جوج اسباب علاش كنت غبرت، ولكن راه هما راه اسباب بزاف. الحمد لله على كل حال. دابا انا الحياة ديالي تقادات ورجعات حياة اللي انا كنت كنقلب عليها، حياة اللي كانت غتفقد يعني بزاف الحوايج فيها زوينين كانوا غاديين يمشيو. الحمد لله بفضلكم وبفضل الله سبحانه وتعالى والوالدين وخوتي اللي واقفين معايا. وما نكذبش عليكم والله كاينين شي حوايج راه الا قلتهم لكم ما غاديش، ولكن الحمد لله انا ما تنبغيش نتشكى وما تنبغيش كله همو، كلنا اللي ما عنده قليل عنده كثير. انسان حاول هكا كيف ما حنا تنبغيو ندخلوا اليوتيوب كنتفرجوا في شي حاجة زوينة اللي نستافدوا منها، اللي تفاجئ علينا، اللي تخلينا نساو الهموم ونساو واخا غير نص ساعة. فلذلك البنات الاهم من هادشي كامل هو انني رجعت. ومن الاهم قطعت وعد على راسي انني غنخدم على قناتي وغنحاول نرجع كيف من الاول، حيت حياة اللي كنت كنقلب عليها لقيتها، حياة اللي كانت ديما active وديما ضاحكة وديما عايشه الحياة بالبساطة ديالها وما كتهم حتى شي حاجة. الحمد لله رجعات. المهم البنات، انا دابا غتشوفوني ما بقيتش كنصور في الدار ديالنا، انا دابا كنسكن بوحدي، استقريت بوحدي انا وبنتي، يعني عايشه دابا غير انا وبنتي الحمد لله والشكر لله على كل حال. بغيتكم البنات تعاونوني وتعطيوني تحفيز وتحفزوني وتعطيوني هكا شي افكار هكا بغيتو تشوفوهم في القناة ديالي. اقترحوا عليا هكا فيديوهات شنو كيعجبكم شنو ما كيعجبكمش، باش هكا نقدر نزيد بالقناة ديالي شوية وتكبر ونولي ونزيد نخدم عليها اكثر، باش هكا نقدر انا ما نكذبش عليكم نستافد من القناة ونخدم عليها. فالانسان مادام هو حال القناة الا هو باغي يستافد من طبيعة الحال، باش ما نكذبوش على ريوسنا. وهادشي اللي كاين البنات، كنتمنى نكون خفيف على قلبكم وتكونوا صراحة توحشتكم وتوحشت اليوتيوب، توحشت انني نهضر، توحشت نخوي قلبي، حيت صراحة اليوتيوب شي حاجة زوينة، و à part انها كتربحي منه فلوس ولا، ولكن هو زوين البنات حيت كتهضري كتخوي قلبك وكتحاولي، كيولوا عندك عائلة، تتولي عندك ناس يسولوا فيك، كتولي عندك صحابك فيها، يعني بزاف. هذا العالم ديال اليوتيوب راه زوين البنات. انا à part انني محتاجه باليوتيوب وكنخدم، يعني فتحت قناة بدافع بانني باش نربح منه، باش نعيش منه، باش نعيش منه انا وبنتي كمرأة مطلقة. الانسان راه غادي تسولوني، راه كاين بزاف د الحوايج اللي يخلوك انك تخوي قلبك على الناس وتبغي تفرغ وتبغي. الحمد لله انا ما بغيتش نبقى نفكر في هذا الشيء السلبي، ديما الطاقة والحيوية وديما الابتسامة والفرحه، ان شاء الله يكون غير خير. الحمد لله مادام نتوما غتكونوا معايا حتى انا غنكون معاكم ان شاء الله. غنحاول هكا نجدد من نفسيتي، يعني نحاول ما في الاستطاعة ديالي باش ان القناة ديالي ان شاء الله تكبر ونربح منها واخا غير شوية، باش هكا نعيش به انا وبنتي ونكونوا مزيانين. حيت صعيب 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 بزاف انك تخدم وتلقى خدمة مزيانه وتلقى، حيت ما خصوصا هنايا انا في مدينة خريبكه ما كايناش الخدمة وما كاينش بزاف د الحوايج. المهم هذاك موضوع اخر ما غاديش نطرقوا ليه دابا. الحمد لله دابا خصنا انا بغيت نخدم على القناة، فهداك الشيء علاش كنطلبكم انكم تدعموني بال partage وب les likes وب les abonnés باش هكا تطلع القناة ديالي. وانا شحال ما بقيت يعني حطيت فيها، ف غتكون يعني نزلات شوية، ولكن ماشي مشكل الحمد لله. راه انا متفائلة خير، ومادام رجعت الا ورجعت بواحد الطاقة زوينة، الطاقة اللي انا كنت كنقلب عليها شحال هادي. حيت ما يمكنش انسان يخدم على شي حاجة وغير مبزز على نفسه، بالعكس انا يوتيوب كيعجبني à part انه درتو باش نخدم به، ولكن حتى التصوير كيعجبني وكيعجبني نهضر، بحكم انا اجتماعية من طبعي وعزيز عليا نهضر مع الناس، عزيز عليا نضحك، عزيز عليا نخرج، ف هادشي اللي كاين. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم توحشتكم بزاف، وهذا فيديو غير خفيف ظريف باش هكايا ما تنساونيش. وشكرا كاع الناس اللي سولوا فيا، الله يخطيكم والله يكثر خيركم يا ربي. صراحة والله صعيب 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 تلقى الناس كيبغيوك غير من بعيد وما عمرهم شافوك، ما عمرهم يعني جلسوا معاك ولا، راه صعيب. ولكن الحمد لله قال لك الله الا حبك راه حبب فيك عباده، هادشي اللي كاين. المهم البنات هذا هو la vidéo ديال اليوم، كنتمنى يكون خفيف عليكم ونكون يعني شي حاجة زوينة هكا تدخل البيوت ديالكم. وبالنسبة اللي كيبغى شي حاجة مثلا يعني يقترحوا عليا اقتراحات شنو كيعجبكم، واش الروتينات، واش الفلوغات، واش، حيت كاين بزاف د الحوايج، ولكن انا باغا ندير بزاف د الحوايج ان شاء الله. وان شاء الله غندير لكم دوره يعني في في الدار الجديدة، وغنفرشها معاكم دقه بدقة، واي حاجة البنات غادي نبداها معاكم دقه بدقة، وحتى حاجة ما غنبقى زعما نخليها ونقول ما نصورش ولا عادي ولا كل حاجة ان شاء الله غتشوفوها قدامكم، وكل حاجة غادي تعيشوا معايا الفرحة، تعيشوا معايا اي حاجة. الحمد لله هادشي اللي كاين. المهم البنات تهلاو في ريوسكم حتى la vidéo الجاي ان شاء الله، وما تنساوش راه كنبغيكم بزاف. نخليكم دابا مع شوية الموسيقى ونرجع معاكم. المهم بنات هنايا كنت صايبت هكايا كاسكروط، واخا جا شوية معطل، درت هنايا هكايا مسيمنات بالزعتر والجبن، كيحمقني البنات بالزعتر والفرماج. هاد المرة درتهم بالفرماج. المهم goûter متعطل، جا شوية معطل ماشي مشكل. ومن بعد خرجت سخرت هكايا غير هكايا البيم حدانا، حيت حلو واحد بيت جديد هكا في السكنت، يلا حل جديد، قلت والله حتى غادي نمشي نشوف نضرب في دويره، وتقديت منه. المهم خديت هاد النشاف ديال الارض، وخديت هكايا تيد باغ نصبن هكا شي. ايوا لالا، وخديت ثاني كروا صراحة واعرة البنات، جربوا هذا خطير، عرفتي ريحته واعرة البنات قسما بالله. عرفتي شنو نقول لك، جربتهم كاملين، خصنا داك الخضر كنت زعما عاشقاه، زعما كنقول ريحته زوينة. الساعة ملي شريته كنتش عليك، غير ملي جات ماما عطيتو لها ما عجبنيش، عرفتي ما عجبنيش صراحة. المهم هذا واعر البنات. وخديت هكا جافي ضروري، هذوك واحد النفاخات خداتهم ملاك. صافي هنايا البنات وجدت هكايا عشيوه خفيفة ساهله كتوجد يعني برمشة عين. صافي هادشي اللي كاين، راكم عارفين بالنسبة ليا هذا هو اللي كاين. هذا هو la vidéo ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم ونكون خفيفة على قلبكم، وانتظروني في فيديو جديد ان شاء الله، وما كاين على الجديد. دمتم في رعاية الله.